7 أسرار، 7 قوانين. هذه القوانين، هذه الأسرار هي أسرار السعادة. وكلما جمعت من هذه الأسرار أكثر كلما أحسست بالسعادة أكثر. بعض الناس عنده سر، بعض الناس عندهم سرين من أسرار السعادة، بعضهم عنده 4، عندهم 5. بعض الناس ما شاء الله جمع الأسرار 7 جميعا، أسرار السعادة 7 أسرار. بالله عليك احفظها، احفظها والله بإذن الله إذا طبقتها بإذن الله تغير حياتك. كثير من الناس يعلم نعم حتى أكون سعيد لابد أن أتقرب إلى الله، لابد أن يزيد إيماني، لابد هذا الشيء كلام معروف، هذا شيء عام ويعني مطلق، ولم أجمعكم لكي أقول لكم أن السعادة في القرب من الله تبارك وتعالى وخلصنا. لا، مسألة محتاجة إلى فن، إتقان، الأمر يحتاج إلى تدريب. أخي الكريم انتبه معي، الوصول إلى السعادة يحتاج منك إلى أن تتقن فعلا السعادة. وهذه 7 أسرار سوف أذكرها بإذن الله تبارك وتعالى واحد وراء الثاني، يحتاج إلى إتقان. أول سر من أسرار السعادة تغذية الروح. احفظ السر هذا، أطعم روحك بقدر المستطاع. أولا دعونا نفهم الواقع. أنت مكون من إيش؟ من شيئين، من روح وإيش؟ وجسد. أنت مكون من جسد ومن روح، وامتزجت هذان الأمران فيك، لا يمكن أن تعيش بدونهما، لابد من جسد لابد من روح. لكن السؤال، من الذي يتحكم؟ بعض الناس حكمت فيه روحه، وبعض الناس حكم فيه جسده. الأصل أن الروح هي تقود وتحكم، والجسد وسيلة إلى بقاء هذا الروح. إذا غيرت هذه المعادلة تعبت. أضرب لك مثالا. الآن في الواقع الجسد لا يرتاح حتى تخرج منه الروح. معايا يا جماعة؟ فإذا خرجت الروح منه ارتاح الجسد. يعني أموت؟ لا لا لا. هل تظن أن الروح ما تخرج إلا في الوفاة؟ لا. قال تعالى: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت أين؟ في منامها. الآن بسألكم سؤال، لو أن شخص كان تعب جدا ويريد أن يرتاح، ماذا يفعل؟ ينام، ليس كذلك؟ طيب، شخص كان تعبا جدا فاستلقى وأطفأ الأضواء وتغطى وأغمض عينيه وما في صوت، لكنه لم ينم، يرتاح؟ ما يرتاح. لابد إيش؟ لابد تخرج الروح، لابد لن يرتاح حتى تخرج الروح. فإذا خرجت الروح ارتاح الجسد. مثل الحصان الذي عليه الفارس، لن يرتاح الحصان حتى ينزل الفارس. إذن هناك علاقة بين الروح والجسد طردية. الآن الجسد مخلوق من ماذا؟ من ماذا مخلوق الجسد؟ مخلوق من ايش الجسد؟ طين، ليس كذلك؟ أما الروح خلقت من السماء. فإذا أردت أن تغذي الجسد فإنك تطعمه من مادة خلقه. من ماذا خلق؟ من الطين. لاحظ، طعامك من أين؟ من الأرض، أليس كذلك؟ حتى الدواب مخلوقة في الأرض. إذا أراد الإنسان أن يغذي شهوته فإنه يتزوج ممن هو مخلوق من طين، من مادة جسده. فإنه إذا أراد أن يشرب الماء الذي هو أين؟ في الأرض. إذا أردت أن تطعم جسدك وتغذيه فإنك تغذيه من المادة التي خلق منها. طيب، وإذا أردت أن أغذي الروح، مما أغذيها يجب أن تغذيها من المكان الذي خلقت منه. أين خلقت هي؟ في السماء، أليس كذلك؟ فيجب أن تطعمها من الأشياء التي تنزل من السماء. ماذا أنزل الله عز وجل؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. فلما أنزل الله هذا من السماء أصبحت هذه مادة غذاء. فيجب أن تغذي الروح من الذي تحتاجه. الآن ما الذي يغذي الروح؟ دعاء يشرح صدرك. ما تلاحظ الناس عندما يصلون إلى مرحلة الدعاء يبكون؟ لماذا؟ لامس الروح. يصلي الإنسان فتتغذى روحه، يعمل الأعمال القلبية مثل الخشوع، الإخلاص، الرجاء، الهيبة، المحبة، يستشعر محبة الله تعالى، يبكي، يرتاح. لماذا؟ لأنك غذيت الروح. تدري ما هي المشكلة؟ كثير من الناس تصرخ روحه
تطلب الطعام كما أن الجسد يصرخ يطلب طعام، ترى بالمناسبة الروح تصرخ تطلب طعامها. ألا تجد أحيانا إنسان يحس بوحشة؟ ما تجد إنسان أحيانا ما في شيء لكن يحس بوحشة، يحس بألم، يحس أنه محتاج يخرج شيء من صدره. هذا ترى كان مجرد عبارة عن روح تناديك لطعامها، فأنت فعلا محتاج إلى هذا الطعام أنك تغذيها. ماذا يحدث؟ تدرون ماذا يحدث؟ كثير من الناس بس يحس في هذا الشعور، فقط بمجرد شعوره بهذا فإنه يذهب مباشرة إلى تغذية الجسد. يروح مطعم يحبه يروح يأكل فيه، يتمشى في السوق يشتري له شغلة. بعض النساء تشتري أحذية عشان كانت متكدرة. بعض الناس يتضايق يسافر، بعضهم يتكدر يروح مكان بس يحاول يضحك وغيره. يا أخي أنت ماذا تفعل؟ أنت تغذي الجسد، لكن ما الذي كان يناديك؟ الجسد أو الروح؟ الروح. وأنت طوال المدة كنت تطعم الجسد، فإذا انتهى وفعل ما فعل. طبعا بعضهم يعني يفعل منكرات، يسكر، يزني. لماذا؟ لكي يوقف هذا الوحشة اللي في صدره. يا أخي من قال لك أن الجسد الذي كان يناديك؟ تدرون ماذا يحدث؟ انتبهوا معي يا جماعة، خلكم معي. تأتي موجات الجسد، لذات الجسد مثل الموجة، فتغطي هذا الألم، لكن عبارة عن إيش؟ مسكن مهدئ. بس تنتهي هذه الموجة يطلع صوت الروح مرة أخرى. فكأن شخص حاسب إزعاج، ماذا فعل؟ حط في أذنه هذه السماعات عشان ما يسمع الإزعاج اللي في الخارج. بس تخلص الشريط هذا بس يخلص، إيش يحصل؟ يسمع الصوت مرة أخرى. أنت ما سويت شيء، المطلوب تطعمها حتى تسكت. والله إذا طعمتها راح تسكت ترى، يعني مباشرة هي ما تريد شيء، يعني بالمناسبة هي تريد فقط طعام. أنت المطلوب منك أنك تطعم. لا، ولهذا كثير من الناس يزيد عنده طلب الروح وهو يتركها يسكتها ويغطي رأسه، يشرب خمر حتى يذهب العقل فتغيب الروح. ثم إذا صح من سكرته يجد ألم أشد من السابق، ثم يفعل هذا مرة أخرى. تدرون ماذا يحدث في النهاية؟ يصل إلى اختيارين اثنين: إما أن ينهي هذه الروح ويقتلها بالانتحار، وإما أن يستسلم ويطعمها. وهذا ما يحدث عند كثير من المهتدين الذين يهتدون إلى الله تبارك وتعالى بعد هذه الأشياء اللي حدثت لهم. اسمعوا لي أقول لكم قصة. مرة من المرات كانوا في ناس يذهبون يدعون إلى الله تبارك وتعالى، هم ذاهبين في طريقهم يدعون الله تبارك وتعالى، وجدوا شخصا يبكي بحرقة، يبكي بشدة هستيرية في البكاء. طبعا يعني هم ذاهبين الدعوة وكانوا في أوروبا يعني بالمناسبة. فنزلوا عند هذا الشخص: مالك؟ ما الذي يحدث فيك؟ حاولوا يكلمونه، ما الذي حدث؟ فهو يقول: لا ما تعرفون. يبكي: إيه مالك؟ يعني ما لا يعني ما عليه، تحملوا المفاجأة. يعني هذا في البلد هذا من كثر المنتحرين أصبحوا يقننون هذا الموضوع. يعني إذا واحد حاب ينتحر لا ينتحر بروحه ويخلينا نشك بناس نتهمهم أنهم اقتلوا ونسوي محاكمات ونصرف فلوس. تعال لنا نحط لك موعد وإحنا إن شاء الله نسوي لك عملية انتحار 5 نجوم. ترى والله ما أمزح فعلا. اقرأ وافتح الانترنت وشوف في مكاتب مخصصة انتحار، تقدم طلب وانتحر. وهذا اللي من فائدته إذا فعل هذا أنه يحفظ يعني لأسرته حقوقها حتى ما تضيع وكذا. المهم هو يريد أن يتخلص من هذه الدنيا. راح المكتب وطلب موعد، والمفروض موعد الأسبوع هذا، بس ماذا يعني يمكن من الضغط أجلوه الأسبوع القادم. قال: أسبوع ما أستحمل هذه الدنيا، أسبوع أريد أن أنتحر بنفسي. هم مسكوه قال: لحظة أنت ميت صح؟ تعال. وقاموا يكلمونه عن تذوق طعم جديد، غير حياتي شيء معين. هم دخلوا في هو يعني بيجرب الموت، ما عنده مشكلة يجرب الإسلام، أسلم ظاهريا يعني. وبدأ يتعمق وما شاء الله استمر. بعد فترة رجع يبكي نفس المرة الماضية. قالوا: وي لا يكون رجع مرة ثانية بينتحر. قال: والله ما أبكي لأن يريد أن أنتحر، أبكي لأني الآن عرفت لماذا كنت أريد أن أنتحر. هذا هو سبب وحشة النفس. الروح كانت تصرخ في داخله تريد طعامها، وهو لاهي في غياهب هذا الأمر. ولهذا أخي الكريم،
الأخوات الكريمات يستمعون في مصر النساء، أرجو من كل أحد أن يطعم روحه بما تستحق. والله روحك تستحق طعام أفضل من هذا، والله تستحق خشوع في الصلاة ألذ من هذا، والله إن روحك تستحق من استشعار محبة الله تبارك وتعالى والقرب منه ورجائه والتعلق فيه ومعرفته ومناجاته وما يكون بينك وبينه من أسرار بينك وبينه، والله من لذات الروح ما لم يخطر لك على بال. والله هناك أعماق من اللذة أنا وجدت ناس صدموا في حياتهم، والله ما كنت أتخيل أن في هكذا أبعاد من الراحة النفسية واللذة في قرب من الله تبارك وتعالى. كثير من الناس عباداته ظاهرية ما أدخل فيها لذات الروح، مثلا يصلي لكنه هو خاشع فما يحس بلذة الروح، فيخرج من الصلاة يقول أنا صليت لكن ما حسيت لذة. طبعا لأنك ما غذيت روحك، أنت فعلت صلاة بالجسد، أنا أتكلم عن غذاء الروح، لابد أن تغذي الروح. ولهذا أنا أضرب لكم مثال. ألا ترون الناس في العشر الأواخر من رمضان عندما يصلون القيام ما شاء الله هذه العشر ليالي هي من أكثر ليالي قربا إلى الله تبارك وتعالى، ليس كذلك؟ كيف ترون الناس؟ بكاء طوال الليل في صلاة القيام، بكاء، يبكون طوال الليل، صح؟ ترى في نفس الوقت هناك أناس نسأل الله العافية والسلامة ليسوا مثلكم، ما هداهم الله تبارك وتعالى، جالسين في مثلا مراقص في الدنيا عموم الأرض في هذا الكوكب، يعيشون في مراقص وكانوا يضحكون طوال الليل وعندهم زنا وخمر وضحك طوال الليل، هو يضحك. أنت كنت طوال الليل تبكي في العشر الأواخر، هو كان طوال الليل يضحك، لكنه يذهب فينام ويستيقظ يحس بكتمة في صدره، وحشة، ملل، اكتئاب، قلق، وأنت تستيقظ من النوم. كيف تستيقظ بعد هذه الليالي الجميلة؟ قال الله رمضان بيخلص، كنت تبكي. كيف شخص يبكي طوال الليل وهو سعيد، وشخص يضحك طوال الليل ثم يستيقظ مكتئب؟ كيف؟ اقنعني كيف؟ هذا هو السر الأول، أول سر تغذية الروح. انتهينا السر الأول. السر الثاني من أسرار السعادة، احفظ الأسرار. السر الثاني من أسرار السعادة هو شعور قلبي، وهو أن تقبل. ماذا أقبل؟ ارضى. بماذا أرضى؟ ارضى عن الله. إذا دخلت هذا الشعور في قلبك، رضيت عن الله تبارك وتعالى، سوف تدخل في قلبك سعادة سريعة. اسمعوا معي هذه القصة، هذه القصة مشهورة مذكورة، إذا سمعتها من قبل سامحني سوف أعيدها عليك. كان في شخص دائما يبقى يصيد حتى يصيد سمكتين، سمكة يبيعها ويأخذ دراهمها لأهله وأولاده، وسمكة ثانية يأخذها ويطبخها يأكلونها. سمكتين، سمكة يبيع وسمكة يأكلها، ماشي؟ إن حصل السمكتين أول النهار رجع، إن ما حصل سمكتين بقي، حتى المهم سمكتين. أتاه صاحبه قال له أنت يعني كل يوم ما عندك إلا سمكتين بس، اجلس صيد أكثر. قالوا بعدين، قالوا بعدين يصير عندك سمك أكثر، وبعدين قالوا بعدين يصير عندك مدخول أكثر، وبعدين قالوا بعدين تجيب معك واحد ثاني يصيد، تحضر معك شخص آخر يصيد معك، بعدين قالوا بعدين تدخل معك سمك مضاعف، بعدين قالوا بعدين تجيب واحد ثالث يصيد معه، بعدين يصير عندك مركب تدخل البحر تصبح خاص من أهل المراكب ما شاء الله. قالوا بعدين قالوا يصير مركب ثاني، قالوا بعدين قالوا يصير مركب ثالث، قالوا بعدين تذهب إلى السوق ويصبح عندك محل خاص فيك تبيع سمك، وبعدين قالوا بعدين يصير عندك سوق محل ثاني ثالث، قالوا بعدين زيد تجارتك، قالوا بعدين يصير عندك أموال كثيرة، قالوا بعدين ترتاح. قال يا أخي أنا الحين مرتاح، أنت ما ألف هذا كل وخلص خلني أصيد، أنا سعفتك طويلة فعلا، هذا كله عشان ارتاح. طبعا أنا ما أقصد من هذا أن يقتل الطموح، لا والله اجعلك طموح وعسى الله يزيدك، لكن لا تربط هذا براحتك، ارضى عن الله. أنا عندي الآن راتبي اللي موجود فيه مرتاح، ولو صرت مليونين مرتاح، أنا راضي يا ربي، أنا راض عنك بهذا اللباس الذي ألبسه أو بما ستقدره علي من زيادة، زدتني أنقصتني أعطيتني منعتني وهبتني ما وهبتني، أنا يا ربي راض عنك، راضي. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط.
ارضى عن الله، يا ربي أنا راضي عنك. وبالمناسبة والله يجب أن نرضى. الطعام الذي تأكله هو الذي يكفي معدتك، كل الذي في الثلاجة زيادة. كتفك يستحمل الثوب اللي عليه الآن، كل الذي في الدولاب زيادة. محل نومك وكفايتك هو دارك وما يتبعها، كل ما تبقى من المبنى زيادة. والله إن الذي سوف نبقى فيه مدة أطول أسأل الله أن يجعله روضة من رياض الجنة، قبورنا الصغيرة، كل ما على الكوكب هذا زيادة. واقعيا أنت فعلا يجب أن ترضى عن الله تبارك وتعالى. ارضى عن الله، كل شيء وهبك إياه راضي. هناك مثل دائما يذكرونه لكن يعني بس نشبه فيه عشان بس كوب الماء إذا كان نصفه مملوء ونصفه فاضي وقدمته لشخص ما هو راضي، يفتقد إلى سر السعادة الثاني، ما عنده السر الثاني، يغضب، يقول أنا ناقص، تهيني، تعطيه نص كوب ماء والناس توزع، أنت لو تشرب والله تصب لك كوب ماء، ويسويها مشكلة. طيب الحين نفس الكوب اذهب به إلى شخص عنده الرضا، عنده سر السعادة الثاني، يشرب الماء يقول سبحان الله والله كنت عطشان، الحمد لله، جزاك الله خير. أنا أسألكم سؤال، الكوب تغير؟ الكوب تغير؟ نفس الكوب ما تغير، لكن إنه الذي حدث أن هذا الشخص رضي فأرضاه الله وأسعده، وهذا ما رضي. ولهذا كان كثير ناس يأتي لي يشكي لي مشاكله، عندي مشكلة فلانية وعندي مشكلة، والحقيقة وأنا كلمة يعني أنا والله ما أقدر أغير مشاكله كلها، عنده مشاكل في الديون وعنده مثلا مشاكل في العمل وزوجته عنده مشكلة، أنا في الحقيقة ما أقدر أغير مشاكله كلها. لكن ما هو الأسهل؟ تريد ما هو الأسهل؟ نغيره هو. عندما الآن تريد يجي إنسان يكون عنده نقص في النظر، عنده نقص، فتخيل الآن يقول خلاص يا جماعة المصحف هذا غيروه، أحضروا لي مصحف كبير، الصحيفة اللي كنتوا تجيبوا لي إياها كل يوم الجريدة روحوا طبعوها طباعة ثانية، خلوها عند المصور يطبعونها على A3 و A2 ويخلونها كبيرة، وكل ما قعدت في الصالة وشفت شيء بعيد جيبوا لي إياه، ويحبوا المزهرية، ها شفتها ما شاء الله حلوة يلا ردوها مرة ثانية، هذا والله فلان ولدك زي بعد مي حالة، هذا ما هي عيشة هذه صراحة. ايش الأسهل من هذا؟ ماذا ايش تسوي؟ ايش الحل يا جماعة؟ نظارة. شو تسوي النظارة ترى على الفكرة ما غيرت حجم المصحف، لكن دعته ينظر إلى الأشياء بشكل أكبر. بالله عليك البس نظارة ترى فيها الأشياء على ما يحبها الله تبارك. لذلك لاحظوا أهالينا السابقين ترى والله كانوا راضين، بالله عليكم ما يرضون بالقليل. الله الطعام هذا ما شاء الله الحمد لله نعمة. عيالنا الآن تذهب إليه بأمر الطعام ما يرضى ويرمي نصه. ما الذي حدث؟ ما لبس النظارة هذه. ارضى عن الله تبارك وتعالى. هذا هو السر الثاني. ننتقل للسر الثالث حتى ما نعطلكم. ننتقل إلى السر الثالث. السر الثالث من أسرار السعادة. ميز بين الغاية والوسيلة، لا تخلط. إذا خلطت ما بين الغاية والوسيلة عشت في الهم والغم. إيش معنات هذا؟ انتبه، اصحى، استيقظ. أنت لماذا هنا؟ ما هي الغاية ما هي الوسيلة؟ يا جماعة نحن لسنا السكان الأصليين لهذا الكوكب. ما احنا من أهل هذا الكوكب، ترى احنا دخلاء على الكوكب هذا. نحن من أهل الجنة حيث كان يسكن أبونا في السابق آدم عليه السلام، ولكننا نزلنا إلى هذا الكوكب لكي نجري فيه اختبارا صغيرا. إذا نجحنا فيه إن شاء الله نرجع مرة أخرى إلى ديارنا. فلا تضيع وقتك في الكوكب الصغير هذا. ترى كوكبنا ترى ما هو كبير، يعني صغير جدا، ما يسوى أنك تقعد. واحد طالع ترانزيت وبيقعد يومين ويكمل حق بلده. إذا نزل ترانزيت يدور على شقة تمليك ويشوف له لا أنا نازل ترانزيت ما له داعي. مو معناته يا جماعة ما تملكون، لا الله يبارك لكم بملاكم ويزيدكم إن شاء الله ويبارك لكم، لكن لا تجعلها في قلبك، اجعلها في يدك. سئل الإمام أحمد أيكون الرجل زاهدا وفي يده 1000 دينار؟ قال أجل، إذا كانت في يده ولم تكن في قلبه. لا تجعل الدنيا في قلبك. باختصار قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو إيش وعابر سبيل. والذي يفعل هذا تغير حياته. أضرب لكم مثال. شخص
نيته في لذلك والله يا جماعة والله بعض هذه الأسرار والله يغير حياة الإنسان، والله تتغير حياتك. ترى ما أبالغ، والله أنا ما أبالغ فعلا. الآن إذا طبقت بعض هذه الأشياء أنت حياتك تتغير. بل أنا ما راح أفاجئكم إذا طبقت هذه الأشياء إن في أمور معينة كانت تؤذيك في السابق الحين ما تؤذيك. مرة جاءني شخص يشتكي إلي شدة والدي عليه. المتوقع الرد المعتاد إني أذكر له فضل البر، وهو جاي متهيئ إني أقول له فضل البر الوالدين. والله ما تكت له ولا شيء من هذا أبدا. تعال أنا بسألك أنت لماذا تبر والدينك أصلا؟ يعني تفاجأ من السؤال. لا والله يعني فعلا أنت مو تبر والدينك ليش يعني؟ خلاص ما يبرهم. أخذ معي هالمثال هذا وامشي معي. فرضا في قلم من عند قلم بس لقيت هذا قلم زين. فرضا أنت عندك بضاعة من هالأقلام هذه، أنت تبيع القلم هذا بريال. طيب وجاءك شخص قال لك أنا أعرف تاجر يشتري منك بضاعتك كلها القلم الواحد ب10 ريال، تبيعه ولا ما تبيعه؟ تبيعه؟ شنكم زهدتوا زيادة على اللزوم يا جماعة. تبيعونه ما تبيعونه؟ تبيعونه. أيوة لا أبيعه والله صراحة أبيعه. بس قال لك في عنده مشكلة واحدة. إيش مشكلته؟ لكم ما يدفع كاش. لا يدفع كاش. لا تخاف اهدى. إيش المشكلة؟ قال مشكلته إنه من أول ما تجي توقع العقد لين تطلع ما يبتسم. عندكم مشكلة؟ والله إن شاء الله احترق. شو يهمني يعني؟ ابتسم ولا ما ابتسم يهمني؟ ادفع فلوسي وخذ بضاعتك والريال ب10 عنك ما ابتسمت. صح؟ أنت تبر والدينك لما سألته. أنت تبر والدينك لماذا؟ عشان تأخذ حسنات. الحسنة بإيش؟ 10 أمثالها. هو أحسن لك ما أحسن لك كيف يعني؟ أنت أصلا إيش يهمك يعني؟ المشكلة أننا نتعامل مع الناس ما احنا متصورين الغاية والوسيلة. انتبه، أنت غايتك ليس هو، أنت غايتك الله. قال تعالى إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم إيش؟ جزاء ولا شكورا. ما نريد منك شيء، لا نريد منك شيئا، أنا أريد ما عند الله تبارك وتعالى بس. فإذا أحسنت إلى الوالد وأخذت حسناتك بجيبك خله يصرخ وخله يعصب. كيف أنت سويت شيء غلط؟ أخذت حسناتك الحمد لله السلام عليكم. هذه الطريقة بالإحساس والله يصبح تعاملك مع الناس اللي يؤذونك ما هو مؤذي. ولهذا كان السابقون بهذه الطريقة. أتى رجل فاغتاب الحسن البصري فذهب إلى بيته فأحضر رطبا وطرق عليه الباب قال تفضل. قال سبحان الله أغتابك تهديني؟ قال أجل أعطيتني حسناتك فأحببت أن أكافئك. رأيتم كيف يفكرون؟ هو ينظر إلى أنك أنت لما تغتابني أنت تعطيني من حسناتك، وفعلا يعطى من حسناتي، وإذا ما عنده حسنات أنا أعطيك من سيئاتي إذا اغتبتني. هذا ينظر بهذا. أتى رجل إلى أحد قال سمعت أنك تغتابني، قال إذا أنت أكرم علي من نفسي، أنا أغتابك والله ما أغتابك أعطيك حسنات. وقال عبد الله المبارك والله لو كنت مغتابا أحد لاغتبت والدي فهما أحق الناس بحسناتي. يقول لو كنت بغتاب أحد اغتبت أمي وأبوي أصلا، ما اغتاب أحد. وأتى أحدهم يغتاب رجلا فبعث إليه رسالة قال والله لولا كراهية الدعوة إلى الإثم لدعوتك أن تزيد في غيبتي واعلم أني أرتع في حسناتك كما ترتع الشاة في الخضر. يقول عبد الرحمن مهدي والله لولا حرمة تمني الإثم لتمنيت ألا يبقى أحد في هذه الدنيا إلا واغتابني. قال فأي حسنة أهنأ لك تأتي إليك في صحيفتك لا تعبت فيها ولا عملت ولا شيء. والله لو واحد قال لنا أحد يغتابه ما ينام يدق عليه، فعلا قال يدق على واحد فعلا قال عني كذا الله يهديه الله يهديه. ليش؟ استانس افرح. لماذا تفرح؟ لأن تغيرت نظرتك. أما قلت لكم أن الأسرار هاي تغير حياة الإنسان؟ الآن تدخل على واحد وتتعامل معاه في المطعم ولا في المحل ولا في السفريات ولا كذا ولا في المطار وكذا ويعصب، أنت المفروض عادي ما تتضايق. تجربة يعملونها في تعرفون الكول سنتر هذا مكان المكالمات، وزعوا عليهم تعميم إن إذا واحد شتمك نعطيك يومية زيادة، وقاموا يدقون عليهم يعني اتصالات وواحد يعصب. هذا كان قبل إذا واحد دق عليه وشتمه كذا يتضايق، حلو يقول يا أخي من زمان ما حد شتمني. طيب ما الذي تغير؟ تغير تفكيره صح؟ التعميم غيره، الزيادة غيرته. والله فعلا لو واحد الحين يجيني يقول أعطيك 1,000,000 ريال إذا حد شتمك، فعلا لا إراديا تفرح بإيش؟ والله فعلا خلونا واقعين، واقعي هذا الشيء أصلا لا تملكه أنت،
نعم تقول لا والله ما ضايع، أنا عارف، لكن بالداخل والله تفرح. هذا أنا واقعيين يعني. هذا واقع. غير تفكيرك تتغير مشاعرك. هذا عرفت هذا السر هو التفريق بين الغاية والوسيلة. أنت غايتك يوم القيامة، فرق بين أنت غايتك ليس الدنيا ليست غايتك الآخرة. فإذا عرفت هذا أي شيء يزعجك في الدنيا راح تحس أن عليه حسنات، صح؟ ننتقل إلى السر الرابع. انتهينا من السر الثالث. السر الثالث فرق بين الغاية والوسيلة. ولهذا لاحظ على موضوع الغاية والوسيلة في مثال دائما أذكره. الآن أنت ماشي في السيارة وجاء واحد بيعدي، توقف. معتادنا يقول لك مشكور ويعدي، صح؟ إذا ما قال مشكور تقول بينك وبين نفسك والله لو أدري ما وقفت لك، صح ولا لا؟ صح. لكن اللي هدفه إنه وقف عشان ياخذ أجر حسن الخلق، ما يهمه سلم ولا ما سلم، صح؟ زين يا جماعة، ما لاحظت إنه قاعد نتغير إحنا؟ والله قاعد نتغير. إحنا ما كنا بهذه الطريقة في السابق، كنا نضايق. انتقل للسر الرابع. السر الرابع، وانتبه معي إلى السر، سر راقي جدا، والله راقي. السر يقول: اتخذ حبيبا يعتمد عليه. الله، اتخذ حبيبا يعتمد عليه. كثير من الناس يتخذ حبيب لكنه ما يعتمد عليه. ما رأيتم أحد يبكي وحتى في الغرب وكذا هجرته حبيبته هجرته، اتخذ حبيب وحبه لكن ما يعتمد عليه. وبعضهم يعتمد على شخص لكن ما يحبه، فيعتمد على مثلا صاحب أو مدير، أو أحيانا زوجة ما تحب زوجها، أو أحد ما يحب أحيانا والدينه، يعتمد عليهم كذا لكن ما يحس بمشاعر تجاههم، ما يحس بشيء، يعتمد عليهم لكن ما في محبة. وبعض الناس وجد حبيب والحمد لله بعد فترة من عمره، إما صديق أو زوجة أو أولاد، وجد حبيب ويعتمد عليه. تدرون ما هي المشكلة؟ إنه ما دام له، فإما أن يفارقه وإما أن تفارقه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل فقال لي: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، وأحبب من شئت فإنك إيش؟ فارقه. فحتى لو وجدت حبيب ويعتمد عليه فإنك ستفارقه عاجلا أو آجلا، ستفارقه. طيب يا جماعة، ما الحل؟ صعبتها علينا. الحبيب الوحيد الذي يعتمد عليه ولا يفارقك ولا تفارقه هو الحي الذي لا يموت، لا إله إلا هو سبحانه. سبحانك يا رب إنا كنا من الظالمين. بعض الناس عنده جمال ولكنه لم يجمع معها جلالا، يعني ما عنده سلطان وعنده ملك أو عنده منصب. وبعض الملوك وبعض المدراء وبعض الرؤساء عنده جاه لكن ما عنده جمال في صحته أو في نفسه أو في وجهه. وبعض الناس عنده جلال وعنده جمال لكن ما استدام له الحال. إما أن يذهب الجمال بكبر السن، وإما أن يذهب الجلال كما ترون في تقلب الناس. الوحيد الذي جمع الجمال مع الجمال واستدام له الحال على وجه الكمال هو الله الواحد الكبير المتعال. قال تعالى: ويبقى وجه ربك إيش؟ ذو الجلال. والله تعالى يسبون الذين يعبده جميل يستحق أن يحب، بل أجمل ما في الوجود هو الله، ولا يوجد من هو أجمل منه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إيش؟ جميل، يحب إيش؟ جمال، جميل سبحانه. ولو كشف سبحانه عن الحجاب لأحرقت سبحات وجهه من جماله ما انتهى إليه بصره من خلقه. قال ابن القيم رحمة الله عليه: ولو فرضت أن الخلق كلهم كانوا على أجمل واحد منهم صورة، من هو أجمل واحد صورة؟ من أجمل الناس؟ يوسف عليه السلام، ليس كذلك؟ تخيل أن الخلق من آدم إلى آخر واحد يموت يوم القيامة كلهم كانوا على جمال يوسف. ثم جمعت جمالهم جميعا، يقول ابن القيم: ثم جمعت جمالهم جميعا جمعته ونسبته إلى جمال الله لكان أقل من نسبة شمعة ضعيفة إلى قرص الشمس. جميل سبحانه. ولهذا أعظم ما يعطى الإنسان يوم القيامة كما قال تعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، يرى هذا الجمال. الشاهد، هذا هو من يجب أن تحبه، وهو أحق أن يحب سبحانه.
حب الأم له طعم، حب الولد له طعم، حب الزوج له طعم، حب الأصحاب له طعم، كل شيء له طعم، إلا أن طعم محبة الله يفوق أي حب آخر ويفوق أي طعم آخر. قال الله تبارك وتعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا شد حبا لله، يحبونه، حبه، مشتاق إليه. أسأل الله يجمعنا وإياكم جميعا في حبه. أحب الله تبارك وتعالى واعتمد عليه أنه يعطيك. إيش معنى تعتمد عليه؟ يا جماعة كثير من الناس يحب الله تبارك وتعالى، لكن ماذا يحدث؟ يعتمد على، يقول له احنا نصدق بعد ما قصرنا عمر واحنا نصلي، قاعد تعلمنا بالصلاة، وقاعد يذكر لك منته ويذكر لك فضله، ويستبعد انه يقع في المعصية لا، إياك اعتمد على الله عز وجل. قال تعالى عن الصحابة: ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. هذا السر الرابع. ايش السر الرابع؟ اتخذ حبيبا يعتمد عليه. أخي الكريم، اجعل لك في حياتك صدر يتسع للمسامحة والرحمة. أكثر الناس هما وغما الذي أبقى في قلبه على أحد شيئا ومن لا يسامح. أنا أقول لا يجب أن تسامح، ترى يجوز لك. قال الله عز وجل: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل، ما عليهم من سبيل، حقك. إذا أحد ظلمك يجوز لك تدعي عليه بقدر المظلمة اللي ظلمك إياها. ترى هذا مو كلامي، كلام النبي صلى الله عليه وسلم. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: اتقي دعوة المظلوم. إذن شرع له الدعاء على المظلوم، حق. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليك أي شيء، يجوز لك. لكن أنا أطلب منك طلب، تبي السعادة، سامح. حقيقة هذا هو السر الثالث. السر الثالث، ما نرجعنا شوي، هو أن تسامح. لابد أن تسامح. لماذا؟ لأن صدرك ما يتسع لكل الناس. أتى رجل فتكلم في ابنة أحد كبار الخلق، تكلم في أم المؤمنين رضي الله عنها وارضاها، عائشة. أبوها أبو بكر رضي الله عنه وارضاه، تخيل يتكلمون في ابنته في عرضها، وكان هو الذي ينفق عليه. فلما نزلت براءتها توقف على الإنفاق عليه. تدرون ماذا أنزل الله تبارك وتعالى؟ قال الله: تكلم في ابنته، قال: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ قال أبو بكر: والله يحب أن يغفر الله لي، والله يحب أن يغفر الله لي. أعاد النفق عليه، فأعاد النفق عليه مع أنه تكلم. رحمة. يقول أحدهم: لماذا يعذب أخوك بسببك؟ اعفو عنه. أنا والله جربت يا جماعة، ما أخفيكم، جربت. عملنا حملة للعفو فعفى الناس، وتداعينا للحملة هذه في التواصل الاجتماعي وفي التلفزيون. والله يقولون لي الإخوة اللي طبقوا الحملة، والله كانت في عندنا مشاكل نفسية مع ناس فترات طويلة، والله بس اتخذنا قرار العفو كأن ماء بارد سكب على قلوبنا. يقول المنتصر: لذة العفو أعذب، يعني أحلى من لذة الانتقام. في داخل تجد طعم. وإذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. سامح. وأنا والله أمامكم الآن اشهدوا جميعا، كلكم الآن اشهدوا جميعا أن كل من إن كان في شخص آذاني أو تكلم عني أو أزعجني أو أخذ شيء مني أو أي شيء ضايقني، والله أنا أشهدكم الآن أني ما أريد منهم شيء، عفوت عنهم جميعا. والله أنا أدعو لهم وأنتم تؤمنون. اللهم اغفر لهم ولكم، واعفو عنهم وعنكم، وتجاوز عنهم وعنكم. ما نريد منهم شيئا، نريد أن الله عز وجل يدخلنا جميعا الجنة. إذا أنت دخلت الجنة إيش يضرك فلان تعذب وما تعذب؟ كيف؟ أنا أهم شيء أنا عفيت، الله رحمت. إذا كان الرجل لما كان يتجاوز في الأرض قال الله عز وجل: أنا أولى بذلك منك، تجاوزوا عنه، تجاوز الله عنه. سامح. أنا أعرف أنهم آذوك، أعرف أنهم أزعجوك، أعرف أن في بعض الناس كانت أذيته أشد، لكن والله هؤلاء الذين أزعجوك ليسوا بأسوأ من كفار قريش، وأنا وأنت أسنا بأحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أليس كذلك؟ لا احنا أحسن من الرسول، ولا هذين اللي أذوك أسوأ من كفار قريش. ومع هذا النبي عليه الصلاة والسلام عفى عنه. جزاك الله خير، عفو عنه. جماعة ايش رايكم؟ والله بيني وبينكم الآن اتخذ قرار حاسم بينك وبين نفسك انك تعفو عن كل من ظلمك الآن،
وتتذوق هذا الطعم، ما تريد شيء. الأموال استرجعها كيفك، بس أنا أتكلم عن الحق. لا يعذب الله عز وجل يوم القيامة. قال الله تبارك وتعالى: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. فإذا أنت الله يعطيك اللي قال الحسن البصري: إذا جثت الأمم يوم القيامة على ركبها قيل من كان له حق على الله فليقم، قال: فلا يقوم إلا العافون عن الناس. وصلنا إلى السر السادس. السر السادس من أسرار السعادة هو أن تعيش مع شعور معين يلازمك طوال النهار، اسمه الإحسان مع الله تبارك وتعالى. هذا طريقك اللي تمشي عليه، طريق مستوي. الإحسان ما هو تعريفه؟ كلكم حافظه. ما هو الإحسان؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فلم تكن تراه فإنه يراك. هذا الشعور يجعلك تمشي على طريق مستقيم ماشي، فأنت طوال الوقت تستشعر أن الله تعالى يراك، صح؟ ماذا يحدث لك؟ تصبح حياتك كلها سعيدة. كيف؟ أذكر طبقنا شيء اسمه اليوم الذهبي. إيش معنى اليوم الذهبي يا جماعة؟ احنا عايشين حياتنا، صح؟ حياتنا هذه بفلوس ولا ببلاش؟ في ناس حياتها أغلبها بلاش. كيف؟ يعيش يومه كله ما يأخذ فيه حسنات، إلا بس يبدأ صلاة يأخذ أجر، يسبح يأخذ أجر، بس طول اليوم ما في أجر. ينام 8 ساعات بدون ولا حسنة. ليش؟ حسافة. طيب إيش مطلوب أسوي؟ بسيطة، استخدم الإحسان. تجارة اسمها تجارة العلماء بالنية. أنت عندك نية معينة تغير، تصبح يتحول لك التراب إلى ذهب، فيصبح عبادتك لله كأنك تعبد الله كأنك تراه. كيف؟ أنت الآن أردت أن تذهب، الآن سوف تخرج الآن وتذهب إلى بيتك. لا تنوي فقط أن تذهب إلى بيتك لأنه أنت معتاد أن تذهب إلى بيتك، لا، انوي أنك تذهب إلى بيتك لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع كلكم مسؤول إيش؟ عن رعيته. فهو ذاهب لهذه النية. أنا أقود السيارة، ما أقود سيارة لأن لازم أنتقل من مكان إلى مكان، لا، أنوي فيها تحسين الخلق، لأن قيادة السيارة ليست فقط فن، قيادة عبارة عن أخلاق وتربية وتعامل. فأنا ناوي أني أحسن أخلاقي في قيادة السيارة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أثقل ما يكون في ميزان المؤمن يوم القيامة حسن الخلق. فأنا أصبحت قيادتي للسيارات أجر. تنام، لا تنام عشان تنام، لأن لازم ترتاح. نم وأنت في نيتك أنك تتقوى على الاستيقاظ لصلاة الفجر. لولا النوم والله ما قدرنا نصلي الفجر. أصبح النوم في حسنات، الأكل تنوي أنك تأكل، وهكذا كل شيء انوه لله تبارك وتعالى، فيصبح كل يومك حسنات، فتصبح فعلا على طريق واضح. أنت ماشي على طريق كل يومك والله واحد يكلمني يقول لي: ما كنت أتوقع أن الراحة النفسية تمتد معي طوال اليوم. أصلا إذا كان الإنسان طول يومه قاعد يجمع له حسنات، إذا ذهب إلى العمل لا يذهب إلى العمل فقط من أجل المبلغ المالي، لا والله، ينوي أنه يقيم هذه الدولة على الخير، وينوي أنه يعين المحتاجين اللي جايين عشان يخلص معاملاتهم، وينوي أنه يعف أهله وأنه يعف نفسه، فيصبح عمل إيش؟ حسنات، عبادة، فيصبح يومه كله حسنات. الآن اللي طول يوم بهذه الطريقة يستطيع أن يعصي الله تبارك وتعالى؟ لا والله ما يقدر. أصلا يحس بالراحة طول اليوم. الواحد والله إذا عبد الله شوي بس يحس براحة، ليس كذلك؟ العمرة مو تروح العمرة وتحس إنك مرتاح إنك قعدت لك يومين، لأنك قعدت يوم كامل في وسط العبادة. كيف إذا صارت أصلا حياتك كلها عبادة؟ إحسان، أن تعبد الله كأنك إيش؟ ترى. آخر سر من أسرار السعادة، السر السابع، هو أن تتخذ صديقا وصاحبا ممن أنعم الله عليه بهذه الأسرار الستة الماضية فتصاحبه. اللي عنده، دور لك واحد عنده الأسرار الستة وصاحبه. إذا صاحبته هو يقويك وأنت تقويه. إذا ذكرت الله أعانك، وإذا نسيت ذكرك، وإذا كنت إذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصاحب إلا إيش؟ مؤمنا ولا يكون. قال: المرء على دين إيش؟ خليلي فلينظر أحدكم من يخالل. فإذا لقيت هؤلاء استمر معهم، لا تقعد بروحك. طبقا صار بروحك ترى ما تستمر، لازم عندك أحد يعاونك. هذه أسرار 7: تغذية الروح، وأن تكون راضي عن الله تبارك وتعالى، وترحم الناس وتسامحهم، وتفرق بين الغاية والوسيلة، وتتخذ حبيب يعتمد عليه، ويكون الإحسان هو طريقك.
ثم في النهاية تتخذ أصحابا يعينونك على هذا. أنا بعد ما كتبت هذا ورتبته تفاجأت بيني وبين نفسي بمفاجأة. سبحان الله، وجدت هذه الأسرار السبعة موجودة في سورة من سور القرآن، أتوقع أغلبكم حافظها أو كلكم حافظها، من قصار السور هي فيها الأسرار السبعة هذه، لو تأملتها تلقى الأسرار السبعة هذه كلها موجودة. أي سورة؟ لا، ليست العصر، سورة الفاتحة. أنا طبعا يعني كانت يعني تغطية شوي، كلكم حافظها عشان أغطي شوية. اللهم اسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا من المغفورين المرحومين. اللهم لا تصرفنا من مقامنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور. اللهم اجعلنا في من قلت لهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد والحمد لله رب العالمين.